الرئيس الأمريكي جو بايدن حدد موعد غزو روسيا لأوكرانيا. بحسب بايدن في 16 من فبراير ينتهي كل شيء، وجيش بوتين يعيث حربا في أوكرانيا. رغم أن زعماء دول الغرب والاتحاد الأوروبي والناتو لم يوافقوا بايدن على معلوماته الاستخباراتية وحددوا مواعيد أخرى للغزو، لكن الإجماع بقي على أن احتلال أوكرانيا قادم لا محالة في وقت تنفي موسكو أي نية لحرب وشيكة على أوكرانيا. يواصل الغرب نهجه ويرسم مسارات الغزو الروسي المحتمل لأوكرانيا، آخرها أن روسيا ستنفذ هجوما وهميا على أراضيها لتبرر بدء الغزو وزحف جيوشها لاحتلال أوكرانيا، حتى وصلت المؤشرات إلى حد إجلاء البعثات الدبلوماسية من كييف، بما فيها البعثة الروسية التي خرجت من البلاد التي قد تصبح محتلة من روسيا قريبا. كما تهافتت دول العالم لتحذر رعاياها من السفر إلى أوكرانيا، بل وتدعوها إلى مغادرتها فورا مع تخصيص خطوط ساخنة. لكن على المستوى العسكري، ما الذي اختلف بعد هذا التصعيد باستثناء الحشود العسكرية الروسية على الحدود التي تجاوزت مئات الآلاف بحسب تقارير غربية، وإنزال السفن العسكرية الروسية مقابل سواحل أوكرانيا؟ وما هي الخطوات الجديدة التي اتخذها حلف الناتو استعدادا للحرب؟ انقلاب سحر بوتين. رغم محاولة الرئيس الروسي فلاديمير بوتين استغلال التهديد لأوكرانيا لإرغام حلف شمال الأطلسي الناتو على الابتعاد عن شرق أوروبا وترك جمهوريات السوفييت السابقة، إلا أن رد الفعل الأمريكي والغربي جاء معاكسا، حيث رص حلف الأطلسي صفوفه، وبدأت دول أعضاء بالناتو ترسل قوات وطائرة وسفنا حربية إلى المنطقة الممتدة من البحر الأسود إلى البلطيق. فالولايات المتحدة أرسلت 3000 جندي إضافيين إلى بولندا للانضمام إلى 1700 جندي منتشرين هناك أصلا، إضافة إلى تمركز 1000 جندي أمريكي في ألمانيا تمهيدا لنقلهم إلى رومانيا في مهمة مماثلة لطمأنة الحلفاء، لجانب وصول 300 جندي من الكتيبة 18 المجوقلة إلى ألمانيا. كما بدأ الجيش الأمريكي يعيد انتشار نحو 80,000 جندي في أوروبا ضمن قواعد دائمة ومهمات دورية. وبموجب الانتشار الجديد لحلف شمال الأطلسي، في خطوة يبدو أنها تستفز موسكو لتوزيع أوار حربها على أوكرانيا، أرسلت بريطانيا إلى إستونيا 900 جندي إضافي لتعزيز الفريق القتالي لحلف شمال الأطلسي الذي تقوده، ما يرفع عديد قواتها إلى 2000 جندي. وفي لاتفيا سينتشر 1500 جندي بقيادة كندية من قوات حلف شمال الأطلسي، وتحت قيادة ألمانية ينتشر 1300 جندي من قوات حلف شمال الأطلسي في ليتوانيا. كما سترسل ألمانيا 350 جنديا إضافيا لتعزيز قواتها في هذا البلد، بينما تعتزم الدنمارك إرسال 4 طائرات مقاتلة من طراز F-16 بالتزامن مع نشر 350 جنديا إضافيا يصلون من ألمانيا إلى ليتوانيا أيضا. وفيما يخص بولندا، فإن 1000 جندي من قوات الناتو سينتشرون في هذا البلد تحت قيادة أمريكية، إلى جانب 1700 جندي إضافي من الفرقة 82 المحمولة جوا، على أن يصل بعدهم 4000 جندي قادمين من الولايات المتحدة، وذلك في ظل مساعي الحكومة البولندية لتوسيع قواتها المسلحة من مجموع 110,000 إلى 250,000 قبل أي غزو محتمل لأوكرانيا، حتى أن حلف الناتو وضع ضمن مخططاته حماية الحدود البولندية عبر نشر 350 من مشاة البحرية الملكية البريطانية سيصلون لمساندة حرس الحدود البولنديين. أما في أوكرانيا التي ما زالت بيت القصيد في الحرب التي قد تندلع بأي لحظة،
يبدو أن البعثات التي كانت تدريبية باتت على أهبة الاستعداد للقتال، خاصة وأن البعثات التدريبية لحلف شمال الأطلسي في أوكرانيا تضم 200 من الحرس الوطني للحدود الأمريكيين، إضافة إلى 100 جندي بريطاني. لكن تقارير روسية باتت تتحدث عن وصول قوات مارينز أمريكية بمعزل عن التنسيق داخل حلف شمال الأطلسي، ستحارب بشكل متخف وكأنها من ضمن الجيش الأوكراني، وستكون مهمتها تنفيذ مهمات خلف خطوط الروس حال حدوث الغزو، بهدف تكبيد جيش بوتين أكبر خسائر ممكنة من دون فتح الباب لاعتبار أمريكا طرفا يحارب على الأرض. وفي رومانيا يبدو أن فرنسا قررت الارتقاء بانتشارها إلى مستوى فريق قتالي معزز للجبهات الألمانية، فيما اكتفت أمريكا بإرسال 1000 عسكري أمريكي قدموا من فيلسك. وإلى بلغاريا أرسلت هولندا طائرتين من طراز F-35، بينما تتجه مقاتلات بريطانيا وألمانيا إلى البحر الأسود، فيما يبدو أن العديد من بلدان حلف شمال الأطلسي بما في ذلك أمريكا والمملكة المتحدة بدأت بالفعل إرسال سفن حربية للقيام بدوريات في البحر الأسود. وأنت برأيك، هل يعزز حلف الناتو قواته حول أوكرانيا لدخول الحرب ضد روسيا حال غزا جيش بوتين كييف؟ أم أنه مجرد استفزاز لبوتين ودعوة ضمنية لبدء حرب قد تخدم مصالح الولايات المتحدة أكثر من أي طرف آخر؟